بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أعزائي تلاميذ سنة ثالثة متوسط في المراجعة رقم 3. راح نراجع إن شاء الله اليوم لا نوميناليزاسيون ولا فوا باسيف إلى لا فوا أكتيف. إذا ركز معي جيدا. لا نوميناليزاسيون هي تحويل الفعل إلى اسم، وذلك بإضافة أسيون، إيسيون، أومون، آج، والأمثلة كثيرة، لكن هذه أغلب الاستعمالات. إذا على سبيل المثال inonder، le verbe inonder هو عبارة عن inonde نحو ER ونضيف أسيون تصبح inondation. المثال الثاني glisser يعني زلق، هي نحو ER هذيك ونضيف أمون تصبح glissement تصبح glissement. déraper dérape ونزيد age تصبح dérapage. fermer تصبح fermeture كما ouvrir ouverture fermer fermeture. partir départ إلى آخره. يعني هذه لا نوميناليزاسيون يعني تكتسب، ما عندهاش قاعدة خاصة، هذه تكتسب عن طريق القراءة يعني لا ليكتور. إذا exemple on a démolé des constructions illicites يعني هدمنا، قمنا بفعل التهديم، هذا هو الفيرب، بنايات غير شرعية illicite. يعني نبحث هنا عن الفعل أولا اللي هو démoli، إذا يصبح la démolition، أضفنا لها إيسيون تصبح la démolition des constructions illicites يعني تهديم بنايات غير شرعية، يعني تصبح جملة اسمية بدون فعل، لا يوجد أثر للفعل. إذن هذه جملة فعلية لوجود الفعل، رجعناها جملة اسمية. مثال آخر Les cigognes sont arrivées au nord du pays. إذن طيور اللقلق وصلت إلى شمال البلد. إذن الفعل هو arrivé، إذن arrivé تصبح كاسم l'arrivée نضيف e فقط. إذن l'arrivée des cigognes au nord du pays. إذا دائما ما نضيف دو، وبما أنها لي تصبح دو لي، هنا دي دو لي تصبح دي. هذا في المثال الثاني. إذا المثال الثالث Le général major a inauguré un pôle de sécurité routière. إذا le général major اللي هو اللواء دشن قطب لحماية الطرقات. إذا الفعل هنا هو inauguré اللي هو يدشن. إذا تصبح l'inauguration يعني تدشين، دو هي في الأصل دو ومن بعد ان يعني تصبح d'un pôle de sécurité routière par le général major. إذا أصبحت جملة اسمية. إذا وصلنا la voix active إلى voix passive. ركز معي جيدا، حاول تكبير الشاشة لكي تفهمني جيدا. Le chat mange la souris. إذا هذه active. لماذا؟ لأن الفعل manger وقع على لا سوغي. والمثال الثاني لا سوغي اي مونجي بار لو شا، الفعل مونجي وقع على لو سوجي، اذا باسيف. لما يقع الفعل على الكومبليمون دوبجي ديريكت نسموها اكتيف، ولما يقع على الفعل على لو سوجي اذا نسموه باسيف. اذا لو فيرب هو مونجي يصبح اي مونجي. لماذا؟ لانه مونج هنايا راه مصرف لو بريزون، قمنا بتصريف الفعل être في لو بريزون، وهذا رجعناه بارتيسيب باسي يعني رجعنا له او اكسون، واضفنا الاو لانه لا سوغي فيمينا. اللي ما فهمنيش في المثال هذا راح يفهم اكثر في المثال القادم ان شاء الله. ركز جيدا. اذا ما عليك الا حفظ الفعل être هذا في الازمنه التاليه. لو بريزون je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. في l'imparfait j'étais, tu étais, il était, nous étions, vous étiez, ils étaient. في الباسي كومبوزي في الماضي المركب j'ai été, tu as été, il a été, nous avons été, vous avez été, ils ont été. je serai, tu seras, il sera, nous serons, vous serez, ils seront. إذا حبس الفيديو واكتب هذا في كراستاك باش تحفظوا، لأنه هذا الفيرب être هو المهم في الباسيف والأكتيف. إذا ركز في المثال الآتي. للتحويل من لا فوا أكتيف إلى فوا باسيف لاحظ الأمثلة التالية. إذا لاحظ المثال التالي les gendarmes arrêtent les voleurs. إذا الفعل هو arrête، هذا هو le verbe. les gendarmes هو le sujet، les voleurs هو الكومبليمون d'objet direct يعني
رجال الظرف الوطني قاموا بتوقيف اللصوص. عملية التوقيف وقعت على لي فولور اللي هو الكومبليمون دوبجي ديريكت. إذا ماذا نقوم للتحويل من الأكتيف إلى الباسيف؟ هذا لو سوجي يصبح كومبليمون داجون ولي فولور يصبح هو لو سوجي باسيف. إذا أعيد، لي جوندارم هو الكومبليمون داجون ولي فولور هو لو سوجي باسيف، يعني اللي يقع عليه الفعل. هنا نضيف قبل لو كومبليمون داجون ديما نزيدو بار. والآن ركز معي جيدا في لو فيرب. لو فيرب أغيت وراه مصرف في لو بريزون. بما أنه مصرف في لو بريزون نجيب الزمن تاع اتر في لو بريزون. جو سوي، تو اي، il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. ونصرفوا مع هذا لي فولور. لي فولور باش نعوضها ب il avec s. إذا راني هنايا il avec s ça veut dire نديرو sont. نكتب هنايا sont ونجيب لو فيرب أغيت هذا وندير له بارتيسيباسي تاعو أغيتي. الحالة الأخيرة نزيد، إذا كان هذا فيمينا نزيدو أو. في هذه الحالة فولور ماسكينا ما نزيدش، لكنه بلوريال جمع نزيدو اس دو بلوريال تصبح لي فولور سون أغيتي بار لي جوندارم. هذا هو من التحويل لاكتيف إلى الباسيف. مثال آخر لتتوضح الفكرة. لي جوندارم اون أغيتي لي فولور. بقيت في نفس المثال لكي لا تختلط عليك الأمور، لكن سأغير الزمن فقط لكيفية التصريف. إذا نفس الشيء، اون أغيتي هو لو فيرب، لي جوندارم هو لو سوجي ولي فولور هو الكومبليمون دوبجي ديريكت. نقوم بتغيير الأماكن، يعني لي جوندارم تصبح هي كومبليمون داجون ولي فولور يصبح هو لو سوجي ونضيف بار. إذا أغيتي وراه مصرفة في الباسي كومبوزي. لماذا في الباسي كومبوزي؟ لأنه مصرفة مع الفيرب افوار و بارتيسيباسي. بما أنه مصرف في الباسي كومبوزي نجيب الجدول تاع لو فيرب اتر في الباسي كومبوزي جي اي تي، تو اي تي إلى آخره. نشوف لو سوجي اللي هو لي فولور نعوضوه ب il avec اس. إذا راني في الخانة الأخيرة نجي نكتب هذه اونتيتي، نجي نكتبها هنا ونجيب لو بارتيسيباسي اغيتي نحطو على حاله. لي فولور بلوريال، إذا نزيدو اس دو بلوريال. إذا فقط للتنبيه، لي فولور لو كان جات هنا لو ما نزيدش اس، لو كان جات هنا لا نزيدو او دو فيمينا في مكان الاس لأنه فيمينا. إذا المثال الآخر، لي جوندارم أغيتي لي فولور. نفس الشيء، لو فيرب، لو سوجي اي لو كومبليمون دوبجي ديريكت. نقوم بتغيير الأماكن تصبح لي جوندارم هو كومبليمون داجون يعني القائم بالفعل، ولي فولور هو لو سوجي. نضيفو لا بريبوزيسيون بار. إذا لو فيرب أغيتي وراه مصرف أ إي أو أن تي هو في لامبارفي. إذا بما أنه في لامبارفي نجيبو الطابلو تاع إتر في لامبارفي جي تي تو اي تي إكسيتيرا. لي فولور بالجمع يعني il avec s راني ديما في الخانة الأخيرة. نقوم بكتابة اي تي ونضيف البارتيسيباسي اي تي ونزيدو اس دو بلوريال. لماذا؟ لأنه تبدأ باللي لي فولور. لو كان جا لي فولور هنا فيمينا يعني لي فام، مثلا لي فام النساء، نزيدو او ونزيدو اس دو بلوريال. هذه في حالة لامبارفي. في الحالة الأخيرة اللي هي او بريزون، لي جوندارم أغيترون لي فولور، يعني عندنا لو سوجي كومبليمون دوبجي ديريكت. نفس المثال لكي لا تختلط الأمور، لكن الفعل هنايا راه مصرف في الفيتور سامبل ار او ان تي. إذا هذا بما أنه في الفيتور سامبل يعني في المستقبل، إذا نجيب لو فيرب جو سوري، تو سورا، il sera، nous serons، vous saurez، ils sauront، ولي فولور نعوضوها ب il avec s. إذا راني هنايا il sauront. نجي نكتب سورون ونجيب لو بارتيسيباسي. بارتيسيباسي دائما ما نقول عليه ونعاود، اذا كان برومي جروب نديرو او اكسون، اذا كان دوزيام جروب نديرو اي، اذا كان تخوازيام جروب يختلف. تعرفوا بلي الافعال تاع تروازيام جروب ايريغولي غير منتظمه. اذا اضيف اغيتي او اكسون ونزيدو اس دو بلوريال لانها لي فولور. اذا هذا هو لاكتيف اي باسيف، يعني التحويل من لاكتيف الى الباسيف. إذن سأعطيك بعض الجمل، حاول إيقاف فيديو وأن تحاول فيها. الجملة الأولى: Une dame dépose une plainte. Le tsunami a détruit tous les bateaux. La protection civile a évacué 3 femmes. إذن هذه الجمل حاول توقيف الفيديو والإجابة عليها. إذن بالنسبة للجواب تاع الجملة الأولى تصبح على النحو التالي: Une plainte تصبح هي le sujet. Une dame تصبح هو لو كومبليمون داجون. ديبوز مصرفين في لو بريزون
يعني رانا في الفيرب اتر نصرفو بريزون جو سوي تو اي il est ou bien elle est لانه اون نعوضوها بال اذا elle est ديبوزي رجعتها او اكسون وزدنا او دو فيمينا لانه هذه اون بلانت عباره عن فيمينا. هذا بالنسبه للجمله الاولى. الجمله الثانيه لي باتو تصبح هي الاولى تو لي باتو ولو تسونامي هي الكومبليمون داجون. اذا ا ديتروي مصرفينها في الباسي كومبوزي نروح للفيرب اتر في الباسي كومبوزي جي ايتي تو ا il était il a été الى اخره. تو لي باتو il avec اس يعني ils ont été وهذا ديتروي نكتبوا على حال نيالو باسي بارتيسيب باسي لانه بارتيسيب باسي ونزيدوا الاس دو بلوريال لانها لي باتو. الجمله الاخيره 3 فام هي البدايه ولا بروتيكسيون نديرها كومبليمون داجون والفعل راهو مصرف في الباسي كومبوزي تصبح على الشكل التالي 3 فام اونتيتي. لماذا اونتيتي؟ لانها ال افيك اس ال افيك اس في الباسي كومبوزي تاع الفيرب اتر ال زونتيتي ايفاكوي نكتبها على حالها وزدنا او لانه فيمينا فام وزدنا اس لانه بلوريال لانها 3 فام 3 نساء تصبح 3 femmes ont été évacuées par la protection civile. اللي ما فهمنيش يعاود الفيديو مرة واثنين وثلاثة حتى تتوصل إلى فهم هذا الدرس. إذا الآن سنقوم بتحويل من la voix passive إلى la voix active. لاحظ المثال التالي la souris est mangée par le chat par le chat. إذا هذه راها في la forme passive. أول شيء هو الفيرب est mangé. هذا la souris le chat نقوم بتحويل الأماكن إذا تصبح le chat ومن بعد la souris est mangé. هذا هو الفيرب. نروح نشوف أولا لو فيرب être. être هذا هو مصرف في لو بريزون. بما أنه مصرف هذا في لو بريزون نحيوه ونصرفوا فيرب manger في لو بريزون je mange tu manges il mange. بما أنه هذا معوض بالإيل إذا il mange و mange تكمل بالأو إذا le chat mange la souris. مثال آخر la souris sera mangée par le chat. الفأر سيؤكل من طرف القط. إذا نفس الشيء هذا هو لو فيرب. عندنا لو سوجي الكومبليمون داجون نقوم بتحويل الأماكن تاعهم ونرجع إلى الفعل être. être هذا هو سوغا وراه مصرف سوغا راه مصرف في الفيتور سامبل في المستقبل. إذا هذا سوغا نحيوه ومونجي هذا نصرفوه في المستقبل. باش نصرف لو فيرب مونجي في المستقبل اذا نرجعوا او ار الاصل تاعو هو او ار ونضيف له لي تيرمينيزو ا اي ا اس ا او ان اس زد او انت يعني تاع الفيتور سامبل. لكن نشوف قبل هذا لو شا باش نعوضوه بالايل ومع الايل نزيدوا ا اذا لو شا مونجورا لا سوري. هذا كل شيء بالنسبه لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف. شكرا للمشاهده. أشكركم مجددا. إذا اللي عنده أي سؤال يتركه في تعليق سأحاول الإجابة عليه إن شاء الله. شارك الفيديو ليستفيد الجميع. سلام.